سياسي. والله يا ام احمد شوفي شلون يعني احنا وصلنا كله بس انتقام راح ابوك وهذا الشغل هذا. شنو هالحكي؟ شنو؟ ترى هذا غير يعني غير وضعيه وصعون. هذه هذا الحكي التي رددها موت العزاء العباسية، فسعدنا بحدود شرع معاني ومفتاح السيادة الفيتيراني. الله ما تخافون كل باس تدعمونا، الله ينتقم من كل سياسي. نسأل من الله الهداية للجميع والتوفيق إن شاء الله لعمل الخير والصلاح وحصد الفلاح إن شاء الله. وعمل الخير يحتاج حقيقة، يحتاج مؤهلات ويحتاج عوامل كثيرة وعناصر كثيرة. زرع وانا جاي ناس قناعات، شنو عارف ذاك؟ إلى استعدادات نفسية وكما يقال نفسية وغير ذلك. وإن شاء الله إن شاء الله نسأل من الله أن يهدي الجميع لعمل الخير، يوفق الجميع إن شاء الله لعمل الخير إن شاء الله. لكن أيها الأحبة